ازيكم يا ابطال؟ انا عمر الجبلي، والنهارده هوريكم 7 تمرينات لو اتقنتوها هتحترفوا الكاليستانكس. عشان تحترف الكاليستانكس محتاج ان عضلاتك تكون قويه وتقدر تسيطر على جسمك في الاوضاع والزوايا المختلفه. والنهارده هنعرف اهم الاوضاع دي والتمرينات اللي بتقويها، ولما عضلاتك تكون قويه في الزوايا المختلفه هتقدر تتعلم حركات ومهارات الكاليستانكس المتقدمه زي البلانش والهيومن فلاج. ده لانك هتكون بنيت اساس قوي يخلي عضلاتك قادره تتحمل الضغط بتاع المهارات المتقدمه فتتطور بشكل افضل واسرع. في الفيديو هشرح لك ازاي تبدا تتعلم التمرينات دي بطريقه سهله، فايا كان مستواك هتقدر تتعلمها وتتطور فيها، وفي النهايه تحترف الكاليستانكس. انواع التمرينات الاساسيه في الكاليستانكس هي الدفع والسحب والكور والرجل، وهنشرح كل نوع منهم عامل ازاي. هنبدا بتمرينات الدفع، وتمرينات الدفع هي كل التمرينات اللي بتزق فيها وكف ايدك بيبعد عن جسمك، زي كده تمرين الضغط. والدفع بيستهدف عضلات الصدر والكتف والترايسبس. وتمرينات السحب هي كل التمرينات اللي بتسحب فيها على جسمك وكف ايدك بيبقى بعيد ويقرب لجسمك. التمرينات دي زي تمرين العقله. السحب بيشغل عضلات الظهر والكتف الخلفي والبايسبس. بعد كده تمرينات الكور، والكور هو كل العضلات اللي حوالين منطقه الوسط، والمثال على النوع ده من التمرينات هو تمرين البلانك. واخيرا تمرينات الرجل، ودي كل التمرينات اللي بتستهدف الجزء السفلي من الجسم زي تمرين السكوات. كده عرفنا بشكل عام انواع التمرينات في الكاليستانكس والعضلات اللي بتستهدفها. دلوقتي تعالوا نعرف كل نوع منهم وايه ال7 تمرينات اللي هتخلينا نحترف الكاليستانكس. وهنبدا بتمرينات الدفع، وتمرينات الدفع زي ما عرفنا هي كل التمرينات اللي بنزق فيها بعيد عن جسمنا. وتمرينات الدفع دي متقسمه لنوعين. اول نوع هو الدفع الافقي، وهو انك تزق بدراعك بشكل عمودي على جسمك، وده ياخدنا لاول تمرين من ال7 تمرينات وهو تمرين الضغط. تمرين الضغط هو اول تمرين محتاج تتمكن منه عشان تحترف الكاليستانكس. والضغط الصحيح بيكون شكله كده: تحط ايدك على الارض بوسع الكتفين، وبتاخد وضع البلانك وتبدا تتني كوعك وتنزل لتحت لحد ما صدرك يقرب يلمس الارض وتطلع تاني. ومن الاخطاء الشائعه ان جسمك ما يكونش مستقيم وانت بتلعب تمرين الضغط. شد بطنك وحافظ على جسمك مستقيم، كمان ان كوعك يتفتح لبره بشكل كبير، وده غالبا بيكون بسبب انك مش بتميل لقدام كفايه وانت بتلعب الضغط. خلي هدفك وانت بتنزل انك تنزل لتحت ولقدام مش بس لتحت. ولو انت مبتدئ ومش قادر تعمل تمرين الضغط فتقدر تبدا بان انت تعمل الضغط على ركبتك او حتى على الحيطه، ومع الوقت هتبقى اقوى وهتقدر تعمل تمرين الضغط العادي. ولما تمرين الضغط العادي يبقى اسهل تقدر تعمل انواع اصعب من التمرين زي الضغط الضيق وضغط الارشر. ولو احتجت مساعده بتفاصيل اكتر عن الضغط فتقدر تشوف فيديو تعليم الضغط عامله بشكل مبسط وسهل جدا، هسيب لك اللينك بتاعه في وصف الفيديو. والتمرين رقم 2 هيكون دفع راسي وفيه هنزق لتحت، وهو تمرين المتوازي. المتوازي بيستهدف عضلات الصدر والترايسبس والكتف، وهو اصعب بكتير من الضغط العادي، لان في الضغط العادي انت بتشيل حوالي 65% من وزن جسمك بس، لكن المتوازي بتشيل 100%. والتمرين ده اساسي جدا في الكاليستانكس، تعتمد عليه كل مهارات الكاليستانكس اللي بتتعمل فوق المتوازي. ولو مش متوفر عندك متوازي في الوقت الحالي تقدر تعمله على كرسيين قد بعض. وعشان تعمل التمرين بشكل مظبوط هتمسك في المتوازي وتضغط بدراعك وترفع جسمك في الهواء، وتبدا تتني كوعك وتنزل لحد ما كوعك يعمل زاويه 90 درجه على الاقل، وبعد كده تطلع تاني. ومن الغلطات الشائعه في تمرين المتوازي انك تغطس بدماغك بين كتفك وانت بتنزل. اضغط كتفك لتحت وحافظ على دماغك وودانك بعيده عن كتفك وانت بتلعب. كمان ان كوعك يفتح لبره، وعشان تتجنب الغلطه دي ركز وانت بتنزل انك تميل بجسمك لقدام، ده هيضم كوعك على جسمك وهيحافظ على ادائك مظبوط. والمتوازي من التمرينات اللي مش سهله واللي بتشكل تحدي بالذات للناس اللي بتبدا الكاليستانكس، فلو صعب عليك تقدر تستبدله بتمرين الغطس على الكرسي او البوكس لحد ما تقدر تتمكن منه ويبقى مريح بالنسبه لك، ساعتها هتقدر تتعلم متوازي. وانا عامل فيديو بيشرح ازاي تتعلم المتوازي من الصفر، لو حابب تشوفه هسيبه لك في وصف الفيديو. ولما المتوازي يكون سهل بالنسبه لك تقدر تعمل منه اشكال مختلفه زي انك تعمله على بار او حتى انك تزود اوزان وانت بتلعب المتوازي. رقم 3 ضغط البايك. الاختلاف بين ضغط البايك والضغط العادي هو ان ضغط البايك بيحط حمل اكبر بكتير على عضلات الكتف، وقوه عضلات الكتف هو حاجه مهمه جدا في الكاليستانكس فلازم تركز عليها. وعشان تعمل ضغط البايك هتبدا من وضع الضغط العادي وترجع بايدك وترفع راسك لفوق بحيث جسمك يعمل شكل رقم 8. حافظ على جسمك مشدود وابدا اتني كوعك وانزل بشكل قطري على الارض. يعني ايه شكل قطري؟ يعني هتنزل لتحت ولقدام وبنفس الطريقه ترجع لورا ولفوق. ومن الغلطات الشائعه في ضغط البايك انك تاخد وضع البدايه ودراعك مش مفرود بنفس الزاويه بتاعه جسمك. اضغط بدراعك على الارض وافتح كتفك اكتر. كمان انك لما تنزل بتفرد وسطك وترجع تقفله تاني لما تطلع. حافظ على وسطك مقفول طول الوقت عشان التحميل يفضل على الكتف. ومن الغلطات القاتله اللي ممكن تعملها في ضغط البايك واللي مش هتخليك تحقق الاستفاده اللي انت اصلا بتعمل التمرين ده عشانها، وهي انك تقوي كتفك
والغلطه دي انا بشوفتها مع ناس كتير دربتهم، تقريبا كل حد بدربه لازم بيقع في الغلطه دي في الاول قبل ما يعملها صح، وهو انه لما يعمل التمرين بدل ما ينزل بشكل قطري لتحت، لا بينزل لتحت على طول ويزق لفوق، وده بيسهل التمرين لكن مش بيخلينا نحمل على الكتف بالشكل اللي احنا عاوزينه. فدايما ركز انك تنزل بشكل قطري، يعني تنزل لتحت ولقدام، وترجع برضو بشكل قطري، يعني تزق لفوق ولورا. ولو ضغط البايك صعب عليك اعمله على ركبتك، انزل على الارض وخلي وسطك فوق ركبتك بالظبط، وافرد دراعك قدام وحطه على الارض، وابدا روح بدماغك اتجاه كف ايدك، واضغط بايدك على الارض وارجع لورا. ولما ضغط البايك يبقى سهل بالنسبه لك تقدر تعمله عن طريق ان انت تعلي رجلك بانك تحطها على حاجه مستواها اعلى، سواء كرسي او بوكس او ايا كان، وكل ما تعلي اكتر كل ما هتزود صعوبه التمرين. بعد كده هننتقل لتمرينات السحب، والسحب كمان متقسم لنوعين. اول نوع هو السحب الافقي، وده عباره عن ان انا بسحب بشكل عمودي على جسمي، والنوع ده من التمرينات بيستهدف العضلات الوسطى في الظهر والكتف الخلفي. والتمرين الرابع هيكون من النوع ده وهو تمرين التجديف. تمرين التجديف تقدر تعمله على كذا حاجه، تقدر تعمله على بار قصير او على حلقات جمباز وتي ار اكس او حتى على الترابيزه في البيت. هتمسك البار وتفرد ظهرك وتبدا تسحب بصدرك اتجاه البار، وحاول تسحب كوعك لتحت اقصى مسافه تقدر عليها، وبعد كده انزل بطيء. تجنب الاخطاء دي عشان تستفيد من التمرين، واللي هي رقم 1 انك تطلع بدماغك لفوق مش بصدرك، ده هيقلل شغل عضلات ظهرك، فركز دايما انك ترجع دماغك لورا وصدرك يبقى اول حاجه تطلع لفوق. ورقم 2 ان وسطك يكون واقع لتحت، شد وسطك وحافظ على جسمك مستقيم. رقم 3 ان كوعك يكون مفتوح قوي لبره، وده مش غلط لكن بيركز على عضلات معينه ومش بيوزع الحمل على العضلات اللي احنا مستهدفينها بالتمرين ده. فضم كوعك على جسمك بحيث انه يعمل زاويه 45 درجه. وتقدر تتحكم في صعوبه التمرين عن طريق انك تعلي او توطي البار او التي ار اكس او ايا كان الحاجه اللي انت بتتمرن عليها. كل ما وطيت البار اكتر كان التمرين اصعب، والعكس صحيح. تاني نوع من انواع السحب هو السحب الرأسي، وده ببساطه انك بتسحب من فوق تنزل بيه لتحت، والنوع ده بيستهدف الظهر وبالذات عضلات الماجنس او اللاتس ومعاها عضلات الجزء العلوي من الظهر. التمرين الخامس اللي انت محتاج تتمكن منه عشان تحترف الكاليستانكس هيكون من النوع ده، السحب الرأسي، وهو تمرين العقله. وعشان تعمله محتاج يكون عندك اي نوع من انواع العقله، وارخصهم واحسنهم بالنسبه لك في البدايه هتكون عقله الباب. هتمسك في العقله ودراعك مفرود تماما، وتسحب كتفك لتحت وتتني كوعك وتطلع لفوق لحد ما دقنك يعدي العقله، وتنزل تاني لحد ما دراعك يتفرد تمام. ومن الغلطات الشائعه في تمرين العقله انك ما تشغلش عضلات لوح الكتف وتركز بس انك تتني كوعك، ده مش هيخليك تتمكن من التمرين وممكن يجيب لك اصابه. قبل ما تبدا العقله اسحب لوح الكتف لتحت وبعدها اسحب بكوعك. كمان من الغلطات المشهوره انك ما تعملش المدى الحركي الكامل، وده انك ما يعديش العقله ولا تفرد دراعك على الاخر. ولما تلعب عقله ما تعملش كيبنج او تنط بركبتك لفوق، لان كده انت معتمد على العزم اللي واخده من رجلك مش معتمد على العضلات الاساسيه. ولما تمرين العقله يبقى سهل بالنسبه لك تقدر تصعبه عن طريق انك تعمل عقله الارشر. بعد كده هنخش على الكور، والكور زي ما قلنا هو كل العضلات اللي حوالين الوسط، والكور مهم جدا جدا عشان تتقن مهارات الكاليستانكس المتقدمه والتمرينات الصعبه، ولما تقويه هيساعدك جدا ان انت تتحسن في الرياضه دي. وده ياخدنا للتمرين السادس وهو البلانك. عشان تعمل البلانك بشكل مظبوط هتبدا بان انت تضغط بكوعك ورجلك على الارض وترفع وسطك لفوق. حافظ على جسمك خط مستقيم، وتاكد انك تعمل بي بي تي، وهو انك تلف الحوض لجوه، وتقدر تعمل كده عن طريق ان انت تشد الجلوتس وبطنك مع بعض، وحافظ على جسمك بالشكل ده. ومن الغلطات الشائعه في تمرين البلانك ان جسمك ما يكونش خط مستقيم، سواء وسطك مرفوع لفوق او نازل لتحت. شد بطنك والجلوتس عشان جسمك يكون خط واحد. ولو البلانك العادي صعب عليك تقدر ان انت تعمله على ركبتك لحد ما تتعود عليه، وواحده واحده تفرد رجلك وتعمل البلانك العادي. ولما البلانك العادي يبقى سهل بالنسبه لك تقدر ان انت تعمل انواع مختلفه منه زي البلانك الجانبي والبلانك المعكوس. بعد ما عرفنا ازاي نقوي الكور في الكاليستانكس هنخش على النوع السابع والاخير وهو تمرين الرجل. السكوات بيستهدف عضلات الجسم كلها. هنبدا واقفين ونفتح رجلنا بوسع الحوض، وتقدر تلف مشط رجلك لبره او لجوه بالشكل اللي يخلي التمرين يكون مريح بالنسبه لك. وبعدها ابدا انزل اعمق مسافه تقدر عليها واطلع تاني، وتجنب ان كعب القدم يترفع وانت بتنزل. وزع حملك على القدم كلها. كمان تجنب ان ظهرك يكون متني او انك تميل لقدام بشكل مبالغ. ولو السكوات صعب بالنسبه لك تقدر تعمله على كرسي او بوكس، بحيث ان انت تنزل تقعد على الكرسي وتقوم تاني. ولما ترتاح في السكوات تقدر تصعبه عن طريق ان انت تعمله على رجل واحده وتعمل البيستول سكوات وترفع من قوه رجلك. وبكده نكون مرنا عضلات جسمنا في كل الزوايا اللي ممكن تحتاجها في تمرينات ومهارات الكاليستانكس المتقدمه. مع التمكن من التمرينات دي هتكون قوي جدا وهتأهلك تتعلم مهارات الكاليستانكس الصعبه. وخليني اديلك مثال على كده. مهاره زي الهاند ستاند بوش ابس او الضغط من الهاند ستاند او الضغط من الوقوف على الايد، لو ركزت فيها هتلاقيها ان هي دفع رأسي،
وهي مشابهه جدا لتمرين البايك بوش ابس او ضغط البايك اللي احنا عملناه. فلما تقوي نفسك في ضغط البايك وتعمل منه اوضاع اصعب هتلاقي ان انت جاهز لانك تعمل حركه الهاند ستاند بوش ابس. كمان هديك مثال معقد شويه، حركه زي الهيومن فلاج. عشان تتمرنها الحركه دي معتمده على كذا حاجه، جزء منها اللي هو الدراع اللي فوق معتمد على السحب، فده تقدر تشغله بان انت تعمل تمرينات العقله زي تمرين الارشر بالذات بيشغل نفس العضلات بنفس الطريقه. والجزء اللي تحت بيركز على الكتف والضغط بيه، وده بيركز على تمرينات زي البايك بوش ابس وانواع الضغط المختلفه. كمان الكور شغال فيها بشكل قوي جدا وبتشغل العضلات الجانبيه، فتمرينات البلانك زي البلانك الجانبي هتساعدك جدا فيها. فلما تمزج الحركات دي مع بعض هتلاقي ان انت قادر تتعلم حركه الهيومن فلاج بسهوله، وهتاخد منك وقت اقل بكتير من ان انت تشتغل عليها من البدايه من غير ما تقوي نفسك في ال7 تمرينات اللي احنا قلنا عليهم. فزي ما وضحت لك كل حركات الكاليستانكس هتكون معتمده على واحد او اكتر من التمرينات ال7 اللي احنا ذكرناهم. وخليني اقول لك على كذا طريقه تقوي نفسك بيها جدا في التمرينات دي وتبقى متمكن منها. اول طريقه هي زياده الاعداد. حاول تزود العدد اللي انت بتعمله في كل التمرينات دي وتاكد ان ادائك يكون صحيح، ده هيزود التحكم بتاعك في التمرين وهيديك قوه تحمل اكتر وقوه بشكل عام. رقم 2 انك تعمل اشكال مختلفه من نفس التمرين، وده بيقوي زوايا مختلفه من العضلات اللي بتشتغل في التمرين اللي انت بتعمله. فمثلا وانت بتعمل العقله بعد ما ترتاح فيها وتبقى سهله تقدر ان انت تعمل ارشر بول ابس او عقله الارشر. رقم 3 اضافه الاوزان. بعد ما ترتاح برده في تمرين من التمرينات تقدر ان انت تصعبه عن طريق ان انت تضيف وزن وتلعب بيه، لكن خلي بالك ان النوع ده محتاج تسخن كويس والتدريج في الاوزان يكون معقول عشان ما تجيبش لنفسك اصابه. وبكده نكون خلصنا الفيديو، اتمنى يكون عجبكم وفادكم. عرفوني في الكومنتس لو عايزين نتكلم عن اي حاجه ثانيه تخص الكاليستانكس، واشوفكم في فيديو جديد الاسبوع الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.